رسميا عقوبات قوية ضد الأهلي والمصري عقب مباراة كأس مصر الأخيرة. لجنة المسابقات بالاتحاد المصري لكرة القدم أصدرت اليوم قرارات قوية ضد الأهلي والمصري عقب مباراة ربع نهائي كأس مصر الأخيرة بين الفريقين. تلك المباراة التي انتهت بصالح الأهلي بهدفين لهدف، وتأهل الأهلي إلى نصف نهائي البطولة لمواجهة إنبي في هذا الدور. لجنة المسابقات بالاتحاد المصري لكرة القدم قررت حرمان جماهير الأهلي والمصري الذين تواجدوا في المباراة من حضور مباراتين من مباريات كأس مصر القادمة، بالإضافة إلى إيقاف هارلد مساعد مدرب النادي الأهلي مباراتان، وغرامة مالية قدرها 20,000 جنيه. والعقوبات تطبق على كأس مصر فقط، بالإضافة إلى إيقاف علي ماهر المدير الفني للنادي المصري 4 مباريات وغرامة مالية قيمتها 20,000 جنيه. بالإضافة منع إبراهيم متولي عامل غرفة خلع ملابس النادي المصري من مرافقة الفريق في المباريات لمدة 2 عام كاملين.